السلام عليكم. يوم حبيت أصور فيديو باللغة العربية. وحدي مدام إنه متأكدة أنتي باللبنان. إنه أنا اشتغلت ناس اللبنان. الحمد لله كن واجد كويسين ومشكور الله. اشتغلت لعنده 5 سنين وكم 6 شهور سافرت على بلدي. أنا عندي للناس اللبنان احترام وحب كبير لشعب لبنان كله. إنه أنت كمان سألتي، نزلت فيديو مع بنت مساعدة لعندك. سألتي إنه شو عندكم إثيوبيا، شو ما عندكم قدرة يعني. إنه مثل أنت قلتي، هي كبرتك شو تعرف إنه إثيوبيا بلد كبير كبير يعني. عرفتي إنه مثلا مثل أنتي عايشة لبنان، أنتي بالبيروت بالمدينة عشتي في كفراية في داية تاني. إنه في اللي كل مكان غير يعني. أكتر شي أنا شفت هناك بالداية يطلع زيتون، يطلع إكديني، ليمون وبرتقال، وإنه كل شي ماني سيم يعني. عرفت كيف؟ إنه ما هيك حق تسألي، ما مشكلة. إنه أنا برد لك جواب بالاحترام وبحب كبير. إن شاء الله بتمنى أنتي شفتي على البنت تشتغل معك زين وكتير جود يعني. بتمنى تيجي إثيوبيا يوم مرة بتزوري بالمدينة. في كل شي انت فيك تفوتي تكتبي باليوتيوب تقولي كوين سوبر ماركت، في كل شي. انه خيار وكل شي اي شي انت شو سألتي فيه. مثلا ديا بركن بادونس ما بتستعملوها. عرفتي كيف؟ كله المطعم عايشين كله غير على بعض. عرفتي كيف؟ انه انا استوعبتك انه انتي سألتي السؤال، بس انه تعرفي هي قالت لك انتي سألتي على بطاطا مقلي. بركن بالداية ما بيعرفوا ما بيعملوا. الناس عايشين بالمدينة تعرفي انه انترنت بإيدهم، تليفون بإيدهم، أي شي يشوفوا بالأكل يسووا بالتليفون ممكن يجربوا يسوون. يقلوا بطاطا، برجر، شاورما، أي شي يسووا فيهم ياكلوا. عرفتي كيف؟ هيدا عايشة بالداية. بركن ما في بطاطا مقلي. مظبوط، أي ما في بطاطا مقلي بالداية. مثلا بياكلوا بطاطا مسلوقة. وبتبكوا طبقات التاني. في عدس، في فول مجرة، أي شي. في كتير أكل وين ما كان كله أكل غير يسوي يعني. عرفت كيف؟ أنا استوعبتك، بس إنه أنت قلتي هذه، أنت صورتي فيديو باللغة العربي. في مداميت كتير ياكلوا فكرة كتير غلط يعني. يفكروا بالإثيوبيا ما في أكل ولا ما في مشروب ولا كهرباء ولا إنترنت ولا أي شيء. يفكروا ما في يعني. عرفت كيف؟ ياكلوا فكرة غلط يعني. إنه ليش الحين أنتي بتفوتي بالإنترنت باليوتيوب تكتبي بلد إثيوبيا تقولي شي كل شي بينزلك إثيوبيا كيف عايشين. في أكيد ناس فقيرين، في أكيد ناس غني. كل شي عايشين كل مكان البلد. في ناس فقيرين وفي ناس غني كتير. ياكلوا الصبح ياكلوا تاني، على الظهر ياكلوا تاني، على الغدا وعلى العشاء كل شي ياكلوا أكل غير يعني. إنه ليش عنده فلوس يعني. عرفت كيف؟ إنه لهيك ناس كتير ياكلوا فكرة غلط. لهيك يعني كتبوا لك كومنت وعديل يووك يعني. ما في كله مطعم سيم. إنه مثلا نحن اجينا من بلدنا نشتغل دبي وكويت ولبنان أي شي بلد. ناس تتمنى مستقبل زين، مستقبل حلو يعني. لنسوي حياتنا لبكرة، نبقى مصاري زيادة. مثلا أنا بدرس بالبلدي بركي ما ألاقي شغل. عرفتي كيف؟ بيجي بالسنة وسنتين بشتغل هين
بالدبي بغير حياتي بالسنة قصيرة، بصير على البلدي، بفتح سوبر ماركت، بفتح أي شي شغل يعني، بلاقي مصاري يعني. عرفت كيف؟ ناس كتير بالبلدنا بعد بلدنا عم بيكبر يعني. عرفت كيف؟ ماني بلد كبير كبير مثل الإمارات مثل أمريكا، لا، بلدنا إثيوبيا بعده عم بيكبر. عرفت كيف؟ لهيك كل الناس طالعين ليشتغلوا بيوت الناس. ليش؟ أنا عند هناك بالإمارات بياكل راتبي 1200، بالبلدنا بركن واحد دكتور ما يطلع له راتبه على قد يعني. عرفت كيف؟ لهيك أنا بيجي بشتغل بيت المدام وحدي. لهيك مداميت ما ياخدوا فكرة غلط، لهيك جاوبوكي هيك. أنا حبيت أجاوبك باحترام وحب كبير، إنه أنت شوفي داخل اليوتيوب كل شي تلاقي. إذا حبيت تعرفي إثيوبيا بكرة تصيري تزوري. أهلا وسهلا فيكي علينا. ما تزعلي، أكيد كله مطعم، كله مكانات هي عايشين، كله لغاتنا، كله عاداتنا، أكل، كله كتير ماني سيم يعني. عرفت كيف؟ اسم واحد بلد إثيوبيا، بس كله المكان يسوي أكلات حلو. حتى ملابسنا نلبس ملابسنا كاير، يعني كله حلو إثيوبيا يعني. إنه لهيك حابة أعطيكي هذا فكرة حلو، إنه مزبوط. بركي ما في بطاطا مقلية، بركي ما في تاكل برجر، بركي ما في تاكل شاورما، غير أكل يعني. عرفت كيف؟ إنه هي داية عايشة، وبركي مثل أنت قلتي فقير وما عندها فيزات. it's okay no problem. هي اجت لتشتغل وتغير حياتها، ما علينا. وين بلد أمريكا فيه أومليس يعني. عرفت كيف؟ كل بلد فيه أومليس، وفي ناس عنده فيزات، في غني يعني. أنا أكرت فكرة إنه أعطي هذا الجواب لمدامي التاني كمان يعتبرونا يحبونا. إن شاء الله نشتغل بالسلامة نرجع لبلدنا. Thank you so much. Bye.